هاي انواع واشكال بشقد؟ ب1000 دينار. كاكا حياتي، اريدك تشرح لي على هاي اللي ضايفه ببطن المكسرات. تعال اخويا كاكا، هاي اشنو ضايف ببطنه؟ هاي قمردين بدبس الرمان. حلو. هاي حبة تمرند. حلو. فستق حامس بدبس رمان. بالدبس رمان. هاي جازو اصلي بدبس رمان. بالدبس رمان. هاي حب ابيض بتمرند. تمر هند. هاي جوز شوية حلو شوية حامس بدبس رمان. بدبس رمان. زين، هذا اسعاره اشقد كاكا؟ هسه هذا الصحن اشقد سعره؟ هاي نص كيلو زيادة ب 5000، 20 نوع. 20 نوع، حلو. هذا ب 5000. هذا هم 5؟ كلها 5000 بس. هذا؟ هذا 8 كيلو زيادة. اخوان، والله العظيم يعني ايش اقول لكم؟ يعني شوفوا لي الجمال. هاي انواع واشكال بشقد؟ ب 1000 دينار. تعالوا خلي نذوقها ونعطيكم الطعم. احنا وين كاكا؟ صوالة سليمانية مقابل فرن مشوار. مقابل فرن بشارع سالم. بيها حموضه كلش قوية، والحموضه مالها حيل حيل طيبة. اخوي، صار يمك mix هسه بين الحلا وبين الحموضة. اي والله يا ابو، والله سليمانيه الحبيبة اشكال والوان بيها وطيبه، شيء اكيد بناسها واهلها.